السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. قبل ما نبدا الموديل ديال اليوم كنبغي نشكر كاع الناس اللي انضموا للقناه، كنقول لهم شكرا بزاف ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نخدم معكم واحد السميجه كتجي مسدودة من الامام وما كتجيش طويلة بزاف، كتجي شوية قصيرة والجهة القداميه كتجي قصيرة على الجهة الخلفية. اولا غادي ناخذ القياس ديال الطوق. انا الدورة ديال الطوق غادي ناخذ فيها 9 ديال سنتيم، حيت السميجه غادي تجي الطوق غادي يجي غير داير، خص باش يقدر الراس يدخل منه. الكتاف عندي فيه 20 سنتيم و1 سنتيم ديال الخياطة هي 21. الطاحه ديال الكتاف 3 ديال سنتيم. التقويره ديال السميجه الجهة الخلفية بجوج ديال السنتيم، وكنلاقيو غادي ناخذ الارتفاعات. عندي الارتفاع ديال التركيز فيه 22 سنتيم، ارتفاع ديال الخصر فيه 40 سنتيم، ارتفاع الحوض فيه 62 سنتيم، والطول الكلي غندير فيه 76 سنتيم. غنطراسي هاد الارتفاعات كاملين. فاش كنحددو هكذا الارتفاعات كيجينا ساهل. غادي نشوفوا دابا شحال عندنا في الدورة ديال الصدر. الدورة ديال الصدر عندها 31 سنتيم، وغنزيد 1 سنتيم ديال الخياطة هي 32. الدورة ديال الحزام عندها 30 سنتيم. الدورة ديال الحوض عندها 33 سنتيم زائد 1 هي 34. انا غنزيد ليها سنتيم واحد اخر باش تجيها شوية سميجه واسعة، ندير 35 سنتيم. غادي نطراسيو التقويره ديال الدورة ديال التركيز. اللي عنده هاد ال perroquet كيصاوب به، واللي ما عندوش ال perroquet غنصاوبو غير بالسنتيم. كناخذ المنتصف، عندي 22 الارتفاع ديال التركيز، النص ديالو هو 11، وهنا كنطلع بواحد 3 ديال السنتيم. هنا غادي ندخل بواحد سنتيم، كنلاقيه غير بالمسطره. من الطيحه ديال التركيز من كنلاقي بالمسطره، وغادي نكمل غير بيدي. غادي نلاقي ما بين الذرة ديال التركيز والذرة ديال الحزام، وغنلاقي ما بين الخط ديال الحزام والخط ديال الحوض. نكمل بالمسطره. نحيدو ديك الجنيحه، كناخدو السنتيم كنديروه في اعلى نقطة ديال التقويره ديال الخلف. عندي 76، كنبقى دايرة بالسنتيم كنطراسي. الطريقة ما غاديش السميجه فيها ديك التجنيحه. صافي غادي نطراسي. كنقادو شوية هاد البليصه هادي باش ما كتجيش مبوانتيه هنايا، كنديرو غير واحد النصف دائرة صغيرة. صافي غادي ندوزو دابا للفصاله. الثوب اللي استعملت انا نسيت ما ذكرتوش في الاول، كريب روزا. ندوزو دابا باش نقادو التعديلات ديال الامام. فاش كيكون عندنا الثوب بحال هكذا الوجه من الظهر ما باينينش مزيان، دائما كنبقاو نطراسيو الظهر ديال الثوب. اول تعديل غنديروه هو التقويره ديال الامام. حد ما عنديش انايا فتحه، ما غاديش ندير لا صدافه لا حتى شي فتحه باش غادي يدخل الراس، ضروري غادي نزيد في التقويره، غادي نهبط ب10 ديال السنتيم ونحدد التقويره ديال الامام. غادي ننزلو ب1 سنتيم من الجهة ديال الكتاف، غادي ندخلو ب1 سنتيم من التقويره ديال الكم. صافي هادو هما التعديلات اللي عندي هنايا. غادي نجي لورلي، هي بغات الجهة الامامية تكون شوية ناقصه على الجهة الخلفية ب4 ديال السنتيم. غادي ناخذ سنتيم وغادي نبقى نطراسي ديك 4 ديال السنتيم، نبقى دايرة بالسنتيم هكذا، نقادها مزيان. هذا كريب روزا كيكون كيزلق بزاف، ضروري خصنا نحطوه بالفنايت ولا بمقيبطات ولا نتقلوه بشي حاجة. ناخذ القياس ديال التقويره ديال ال manche كيف ما كناخذوه دائما، كنزلو السنتيم هنا، عندي 24.5، ونحسبوا الدورة شحال فيها. 29.5، عندي 24.5 على 29.5 بحال 25 على 30. الطول ديال هاد القطعة هادي اللي عندي هنا، هاد الطرف ديال الثوب فيه 42، يعني كافيني باش نخرج منه les manches باش ما نضيعوش الثوب، لان مازال خصني نخرج ال poignet. نتاكد بلا ملاقين. غادي نعبر هنايا 25 ونزيد سنتيم، هي 26 سنتيم. من بعد ما قاديت الثوب غادي نطراسيه. نتاكد بلا الطراف عندي بجوج مقادين. عندي هنا 27، انا غناخذ 26. هبطت ب 12. كناخذ المنتصف اللي هو 15، ناخذ الربع 7.5، وناخذ هنا 7.5. كنطلعو هنا بواحد ونهبط بواحد. نعاود نقاد الثوب. غنلاقي ما بين هاد النقاط. في الفتحة ديال المونش غنخلي تقريبا هاد العرض كامل، ندير 25 سنتيم باش يجيو لينا بزاف ديال les fronces. نلاقي بيناتهم بهاد ب la règle courbe. نعاود نقادد مزيان هاد البلاصة هادي. دائما كنطراسيو الظهر. نقصت من التقويره ديال الامام، نقصت منها 1 سنتيم، راه ما تصوراتش ليا كنعتذر، وطراسيتها ب la craie باش تبقى باينة ليا فاش نكون كنخيط. ندوزو دابا الفصاله ديال ال poignet. فصلت هنا 4 ديال الطرف ديال ال poignet، فيهم في العرض ديالهم 12 سنتيم، 2 سنتيم ديال الخياطة، وخص تبقى لينا 10 ديال السنتيم، والطول ديالهم 26 سنتيم، 2 سنتيم ديال الخياطة، وخص تبقى لينا 24 في الدورة. وفصلت هنا 2 طرف ديال الفيزلين، حيت ال poignet جهة غتكون فيها الفيزلين وجهه لا. انا الظهر علمته درت فيه croix. الفيزلين فاش كنبغيو نحددوه كنزلو هاد الجهة الحرشه، حيت فيه جهة ملسه وجهه حرشه. الجهة الحرشه هي اللي غادي ننزلوها على الظهر ديال الثوب. الجهة ديال ال manche قبل ما نخيطوه نسيت ما صوبتهاش معكم قبيلة، كنجيو للجهة ديال الظهر. عندنا هذه الجهة اللي كتكون في القدام وهذه الجهة اللي كتكون جهة الظهر. غادي ندخلو ب7 ديال السنتيم ونطلعو ب7 ديال السنتيم حتى ل8، باش غنديرو واحد الفتيحه تما. هنا غنديرو واحد الفتيحه بالمقص فاش نبغيو نديرو ليها المونتاج غنوريكم الطريقة كيفاش. وغندير واحد الكلانات جوج صغيورين قياس 2 ديال الميلي بحال هكذا، باش كيجينا في المونتاج فاش نبغيو نصاوبو لهم البي ساهل. غنوري لكم الشكل كيفاش كيجي بحال هكذا، باش من كنمونطيو البي كيجينا ساهل. ما بقى لينا دابا الا ندوزو للمونتاج. نبداو بال surjet. اول حاجة غادي نلاقيو الكتف مع الكتف، كنديروا الوجه ديال الثوب على الوجه وغادي نلاقيو الكتف مع الكتف. ندوزو دابا les manches. الطريقة ديال المونتاج ديال les manches سهلة. هانتوما هذه الجهة اللي عندنا ديال الامام، ناخذ les manches، حنا مطراسين الجهة ديال الامام من الجهة ديال الخلف. هذه هي الجهة الامام، غادي ننزلوا الوجه على الوجه. نسيت ما درتش الكرانه ديال الوسط ديال ال manche، نديرها دابا غير واحد la cran صغيرة. كنقلبوا الخياطة للجهة ديال الظهر وكنزلوا عليها الكرانه وكنقبطوا بواحد الفنيته. ندوزو للكم الثاني نفس الطريقة. غادي ناخذ الكم، غادي نكرانيو الوسط وننزلو الوجه ديال الثوب على الوجه. هاد الخياطة كنرجعوها للجهة ديال الظهر، ندير ال manche هو اللي في الجهة التحتانيه باش كيتشرب l'enduit. غادي ندوزو دابا لل manche. هذيك الفتحة اللي درنا في ال manche هي هذه. كنديروا واحد ال biais كيكون في العرض ديالو 3 ديال السنتيم. كنزلو، كنكونوا مطراسين خلاص الظهر، غادي ننزل الوجه على الظهر ديال الثوب، يعني الوجه ديال ال biais على الظهر ديال الثوب، على الظهر ديال ال manche ديال السوميجه. غادي نخيط بنص سنتيم. نتمنى يكون الشرح واضح. كنعاودو نقلبو الثوب للجهة ديال الوجه، كنقلبو بنص سنتيم ونعاودو نقلبو، وغادي نديرو واحد ال surpiquage هنايا على الحريف. كنتنيو نص سنتيم من الجهة الاخرى وكنفتحوا الثوب بحال هكذا. غادي نكملوا ال surpiquage. هانتوما كيفاش كيجي، ما كتجيش الثوب فالت وما كيجيش ديك التكماش هنايا في هاد البليصه هادي. غادي نطويوه كنقادوه على هاد الشكل هذا. هادشي اللي زايد كنحيدوه، ما خصوش يبقى. غنقادو بحال هكذا، وغادي ندير واحد la ritmoye صغيرة هنايا. باش كتجي هاد الجهة ديال الامام، هاد الجهة اللي كيكونوا فيها الصدايف، باش كتجي مقلوبة على هاد الجهة اللي كتكون قريبه من الخياطة ديال الظهر، كنتنيو من لهنايا، كنتنيو بحال هكذا هاد ال biais، وغنديروا واحد la rythmo وحده اخرى صغيرة هنا. هكذا كتجي الفتيحه بحال هذا الشكل هذا. ندوزو للفتحه الاخرى. ندوزو دابا للمونتاج ديال البياسه. غادي نقبطو الجناب الكوطيات، كنزلو هاد الخياطة هادي ديال ال manche ديال الدورة على الخياطة باش كتجي الخياطة قبالة الخياطة، كنقبطوها بفنيته. غنبدا الخياطة من الجهة ديال ال manche. نقبطو ب1 سنتيم. ونخيطو قد فين دايرين الفتحة. ننزلو الخياطة فوق الخياطة بهاد الطريقة هادي. واحد النصيحة بغيت نقولها لكم، انا هاد الهندات هادو الا لقيتهم ما كنرميهمش، كنخليهم دائما. كتلقاني ملصقاهم في الماكينة ديال ال piqueuse، في السورجي، حطاهم في الطبلة ديال الفصاله، وكندير فيهم هاد الفنيتات مزيونين كيجيو. كنزلهم بحال هكذا في الماكينة، كيبقاو في الماكينة دائما. فاش كنزول les épingles كنلصقهم فيهم، انا كيجيوني هما عمليين بزاف كاع. بقى لينا نديرو l'ourlet الفتيحه ونتلاقاو باش نخدمو ال poignet. قبل ما كنديرو ال montage les poignets كنحددو 1 سنتيم، الجهة اللي فيها ال fuseau كنحددو ليها 1 سنتيم. غادي ناخدو واحد الطريفات ديال الثوب يكون العرض ديالهم 1 سنتيم، كنطويوهم على جوج وغادي نخيطوهم. كنخليو الفوق قياس واحد نص سنتيم ما مخيطش، كنخليوه بحال هكذا مفتوح. من بعد ما خيطناه كنجيو لهاد الجنيب هذا اللي خلينا مفتوح، كناخذوا واحد ليبره كنديروا فيها خيط. هاد الخيط دايرة على 4 باش كيجي شوية صحيح. الا كان الخيط ديال الجين كديريه غير على جوج، هذا خيط رقيق درتو على 4. غنضرب واحد جوج ضريبات باش نشد الثوب مزيان. كناخذ ليبره وكندخلها على الظهر ديالها في هاد الثقيبه هادي، كنهبطوها على الظهر ديالها حتى لتحت، كتبقاو هابطين بهاد الطريقة هادي حتى كتخرج ليبره في الجهة التحتانيه. بقى كتجر معاها هي الثوب غيبقى كيتقلب. نساعد هنايا في الاول بيدي وغادي نجرها. فاش كنبقاو نجرو ليبره من التحت كيبقى كيتجر معاها الثوب. كيجي على هذا الشكل هذا. هاد les passants هما اللي غادي نلويو على الصديفات، غادي نقطعهم على حسب القياس اللي باغا باش غادي نمونطيهم معكم في ال poignet. ولاو عندنا 4 ديال les passants. غادي نخلي غير القياس اللي باغا. باش كيجيو متقادين بهذه الطريقة هكذا. خديت الجهة اللي محددة، كنعبر القياس اللي عندي كنقسمو على 3، كنطوي الباسويه بهذا الشكل هذا، اعتذر، وغادي ننزلها على الطراسي ونقبطها بالماكينه. ناخذ وحده اخرى وبنفس الطريقة كنطويها بهذا الشكل هذا وننزلها في الطراسي حتى هي باش كيجيوني مقادين. كيجيو على هذا الشكل، فاش كيتخيطوا وتقلبوا كيجيو بحال هكذا. بنفس الطريقة غادي نصاوبوا حتى ال poignet اللي قبالتها باش ما كنغلطوش، كنجيبوهم من الاول كنزلوا واحد قبالت واحد وكنطراسيوهم بجوج دقه واحدة. نزلت الوجه ديال ال poignet على الوجه وغادي نمشي كنخدم بواحد سنتيم. بنفس الطريقة غادي ندور في هاد الجهة. كتجي دوره خفيفة هنايا ودوره خفيفة في هاد الجهة هادي. من بعد غادي نقطع هاد الشيء هذا اللي زايد بالمقص وغادي نقلب ال poignet ونحددوه ونعاودو نتلاقاو. بالنسبة للمبتدئات من الافضل فاش تطويو هاد الحداده، هذاك السنتيم ديال الحداده، وتديروا ال montage لل poignet، من الافضل تطراسيو الخط اللي غادي تمشيو عليه بهذه الطريقة هذه، عاد اللي غادي نمونطيوه مع ال manche. كنريغلو الغرزه ديال الماكينة على في 5 على حساب غادي نديرو les fronces. كناخذوا ال manche، هذيك الجهة اللي كنا طوينا، هاد الجهة هادي هي اللي غادي ننزلو جهتها، هاد الجهة ديال les passants ديال العوينات. كننزلو هكذا ال manche الحرف على الحرف ونخيطو. نريقل الماكينة نردها ل 3. من بعد ما مونطيناه من الجهة ديال الظهر غادي نقلبوا ال manche على جهة الوجه. على هذا الشكل هذا. نقلب هذا ال manche كندخل هادو هنايا وغادي نمشي بال sous-piquage. ودائما كنردوا البال باش ما يبقاش لينا l'enduit. فاش كنكونوا كنخيطوا كنجبدوا هكذا ال manche ديال ال poignet مزيان باش ما يبقاش لينا l'enduit هكذا فشي بلاصة. نعاودو نديرو الدورة الثانية ديال ال surpiquage. ال poignet كيجي على هذا الشكل هذا، نقلبو على الوجه ديالو باش يبان مزيان. هذا هو ال poignet. دابا بقى ليا غير ال finition ديال الطوق. راه ليحه واحد الفيديو خاص غير بال finition ديال الطوق فاش كيجي مفيني مزيان. المهم ما غاديش نعاودو هنايا، غنوريكم الطريقة باش كناخذوا العبار. كنديروا les épingles هنايا في الخياطة ديال الكتف في الملاقيه، وكنزلوا الطوق على هذا الشكل هذا، وناخذوا ليه العبار بسنتيم واقف. القياس اللي غادي يجي لينا، انا جاني هنا 26، القياس اللي غادي يجي لينا غادي نقطعوا واحد ال billet فيه ديك القياس. بحال انا جاتني 26 غنقطع billet فيه 52 و2 سنتيم ديال الخياطة هي 54، والعرض ديالو 3 ديال السنتيم. خديت السميجه قلبتها على الظهر ديالها، الوجه جاي من الداخل، ونزلت ال billet على الطوق على الوجه ديال الثوب. كنبقاو غاديين كنطويو على جوج وكنخيطو. كنخيطو غير بنص سنتيم. كيبقى لينا غير سنتيم، كيبقى لينا واحد سنتيم ديال الخياطة، كنديروا l'arrêtant وكنخرجوا كنقطعوا الخيط وكناخذوا واحد la craie كنعبروا حداش ما وصل لينا التالي ديال الثوب، التالي ديال ديك ال billet. خص هاد ال billet التالي ديالو يجي ملاقي مع الخياطة. كنجيو للجهة الاخرى اللي خلينا بلا خياطة الاولى حتى هي، وكنطراسيو بنفس الطريقة. هادشي اللي زايد غادي يتقطع. كنزلو ال tracé على ال tracé وغادي نخيطو. كنجيو لهاد الخياطة هادي كنحلوها غير شوية متفرنه بحال هكذا بهاد الطريقة، وكنقلبوها باش كتجي عاوتاني الخياطة مع الخياطة، وكيجي الطوق مفيني مزيان. الخياطة كتجي فوق الخياطة. غادي نقلبوه بحال هكذا ونديرو واحد surpiquage هنايا. من بعد ما سالينا ال surpiquage كندوزو لهاد الثوب هذا اللي زايد وغادي نقطعوه. من بعد ما سالينا التقطاع، مشى ليا الفيديو الاخر. من بعد ما سالينا التقطاع قلبنا ديك ال biais وغادي نعاودو نديرو surpiquage من الداخل. كيجي مفيني من جوية بجوج. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الا ما فهمتوش شي حاجة يمكن لكم تكتبوها ليا في التعاليق وغادي نجاوبكم عليها. واي موديل من الموديلات اللي كنزل الا بغيتو باش نفصلوا معكم مرحبا والف مرحبا. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.